السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله مساءكم جميعا بكل خير. يغريني الخروج في الليل من منزلي لأني سأرى العالم منزوع الألوان. سنتحدث اليوم بمشيئته تعالى عن طريقة تحويل مقطع متحرك من فول كلر إلى بلاك أند وايت، أو العكس باستخدام برنامج أدوبي بريمير. في البداية سنقوم باستيراد الملف بالضغط على Ctrl+I. نقوم بسحب الملف من Project Panel إلى Timeline إلى لوح الزمن. تظهر لنا مجموعة الأزهار البرتقالية الجميلة أمامكم. نقوم بتغيير واجهة البرنامج إلى Editing. بعد الانتقال إلى Project Panel وبالضغط على زر الفأر اليميني نقوم بإضافة New Item، ومن ثم نقوم بإضافة Adjustment Layer ونضغط OK دون تغيير الإعدادات أمامكم. سنقوم بسحب ال Adjustment Layer على الملف ليتم تطبيق أي فلتر سيتم إضافته عليها فيما بعد على جميع اللايرز في الأسفل. ونقوم بسحب يمين حدود اللاير اللي هي تبع الادجستمنت لاير ليغطي كامل الملف. الآن ومع التأكيد على تحديد الادجستمنت لاير وبالضغط على القائمة الفرعية أعلى يمين البروجكت بانل يتم الانتقال إلى الإفكتس، وهناك نبحث عن فلتر اسمه بلاك أند وايت. نسحبه ونلقيه على الادجستمنت لاير ليتم التطبيق. نلاحظ تحول الملف إلى اللون الأسود والأبيض مباشرة. الآن سنقوم بخدعة صغيرة، الهدف منها استثناء إحدى الزهور من الفلتر دون الأخريات وإظهار لونها البرتقالي الجميل. يتم ذلك بالضغط على البين تول والمنسدل تحت الفلتر الذي تم تطبيقه منذ قليل اللي هو بلاك أند وايت. يظهر لنا ماسك 1 ونبدأ بالرسم. نضغط حرف الذال على الكيبورد ليتم توسيع مجال الرؤية. نبدأ برسم النقطة الأولى التي ستكون نواة لشكل التحديد، وننطلق من نقطة إلى أخرى ليتم رسم شكل المسار الخاص بالماسك بالشكل المطلوب. بعد الضغط على النقطة الأخيرة نكون قد أنجزنا المهمة بتحديد شكل الزهرة المبدئي. نلاحظ تحول لون الزهرة إلى اللونين الأبيض والأسود. الآن سنقوم بتعديل شكل الماسك حول الزهرة بشكل أدق. بعد تحديد الصورة الأولى في المقطع يجب الآن تحديد الزهرة في كامل المقطع اعتبارا من الثانية الأولى حتى النهاية. على اعتبار أن الثانية تحتوي 30 فريم نضغط على السهم يمين الماسك باث ليتم تطبيق التراكينج على الماسك مع تقدم الزمن. سيبدأ البرنامج الآن بتعقب تغير شكل الماسك فريم باي فريم، وبعد الانتهاء من التراكينج يتم عكس الشكل الذي تم تحديده بالنتيجة ليتم إظهار الزهرة باللون البرتقالي مقارنة مع المحيط الذي سيظهر باللون الأبيض والأسود. نتجه لقائمة الإفكت كنترول ومن ثم إلى البلاك وايت فلتر، ومن ثم يتم الضغط على المربع المقابل للخيار Inverted. بهذا نكون قد حصلنا على زهرة مشرقة ملونة في حقل منزوع من الألوان. نكون هنا قد تعلمنا كيف يتم نزع الألوان من المقطع بشكل فوري بدون أي تدريج، مع إظهار جزء من المقطع وإخفاء ما تبقى. بحال وجود أي استفسار بما يخص الموضوع يرجى وضع التعليق أمامكم في الأسفل
معكم وليد رجب، موشن جرافيك ديزاينر. ولا تنسوا تعملوا شير and سبسكرايب. الآن سنتعلم كيف يمكن تغيير اللون ولكن بشكل تدريجي بالبحث عن فلتر اسمه Calculation وسحبه على الادجستمنت لاير. نقوم بالذهاب إلى الفلتر Black and White ونقوم بتعطيله بالضغط على الزر FX يسار الفلتر. من ثم نذهب إلى الفلتر Calculation وبالضغط على مفتاح الزمن يسار Second Layer Channel يظهر لنا مجموعة من الخيارات. الآن كل واحد منها يظهر لون المقطع ولكن بشكل مختلف حسب الخيارات التي أمامنا، في جراي وريد وجرين وبلو. سنختار الجراي في هذه الحالة. الآن عند الزمن 5.1 سيتم تغيير القيمة إلى 0 بعد أن كانت 100 في البداية، ونكون هنا قد حصلنا على النتيجة النهائية. نعمل تيست. نكون هكذا قد انتهينا من توتوريال اليوم. أشكر لكم طيب المتابعة وإلى اللقاء.